اهلا وسهلا، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتمام الصحة والعافية وانتم كتشاهدوا في هذا الفيديو. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيديو ديال اليوم فيديو زوين، غادي تكونوا كلكم فرحانين لانه اليوم هو الدخول المدرسي ديال وليداتنا. الله يخليهم ليا ويخلي لكم وليداتكم حتى نتوما. اكيد كلنا كنتقاسموا نفس الشعور في هذا النهار هذا، لانه كنفرحوا وليداتنا كيرجعوا للمدرسة، كنعاودوا نسجدوا نعيشوا ثاني روتين اخر ديال المدرسة، ديال الفيق بكري، ديال شحال من حاجة. ايوا هادشي اللي واليوم غنشارك معكم المشتريات اللي خديت. بطبيعة الحال كل عام ضروري كتحتاجي واحد البواطات فين المهم انا كنصور معكم، كاين حدايا اريج صراحة مبرزطاني، اما الدراري راه مشاو للمدرسة. غنشارك معكم les lunch box اللي خديت ليهم هذا العام. صراحة كانوا عندهم وحدين وكانوا زوينين، ولكن ما بقاوش بغاوهم، هما قالوا لك صافي بغينا وحدين اخرين جداد. خديت ليهم هادو، واخا انا ولادي ماشي كيضلوا يوميا، ماشي كيكون عندهم goûter يوميا، غير محمد كيكون عنده كل نهار، اما الدراري الاخرين كيكون عندهم غير جوج مرات في السيمانة. خديت لهم هاد les lunch box هادو كيجيو بحال هكا، كنشوفهم انا في يوتيوب عند البنات كيعجبوني، ولكن ما خديتهمش للدراري حيت قلت لكم ما كنحتاجوش انه شوفوا اريج برزطاني، ما كنحتاجش زعما باش ندير لهم goûter يوميا، ولكن صافي قلت مادام هما بغاوهم. اصلا قلت لكم عندهم جوج ديال المرات سكاي اريج، اصلا هما عندهم جوج ديال المرات goûter في وسط السيمانة. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم جات على هكا، جاو زوينين. المهم هاد اريج ما بين الاسباب اللي ما كتخلينيش انني نصور كل نهار كيف ما كنت شحال هذا، لانه بسلامتها كتبغي هاك، كتبغي توقف معايا، كتبغي دير يديها في كلشي. قلت لسلمى هذا نفس الاخر، وخديت لمحمد هذا. المهم ادم ومحمد بحال بحال، وسلمى هي هاك. وسلمى خديت لهم قرعه ديال الماء، واخا هما انا هادو ما كانوش عاجبيني، ولكن هما اللي اختاروهم حيت هادو ديال الكبار. المهم هما اللي اختاروهم صافي. وواحد الحاجة اللي درتها هذا العام واللي عجباتني بزاف، شنو هما هادو؟ غير فيليلات ديال سلمى، راكم عارفين ضروري كتحتاجي بنيات، كتحتاجي معاهم هادشي. الحاجة اللي بغيت نشارك معكم اللي سميتو ماشي هو les lunch box، ولكن هما هاد الطابليات هادو اللي خديت ليهم هاد العام. هادو خديتهم ليهم في شهر 8، مازال باقي الحال. هما خيطتهم ليهم، عرفتو كيجيو زويونين. خديت ليهم العبار كتجي exacte، ما كتجي لا كبيرة لا الكمام طايحين لا الطول طويل، لا فهمتو. كتكون شي مرة الطابليه من الكتاف مقاده وكتلقايها من هنا مثلا واسعة على البنية ولا الوليد، ومن الطول كتكون كتعاودي كتديها للخياط. هاد واحد السيدة كتخيطهم صراحة جاوني زوينين، وهكا منها تلبسيه شي حاجة اللي ما كايناش عند شي واحد. شفتوا المهم هاد الطابليات ما كاينينش بطبيعة الحال كيتباعوا، هي كتخيطهم وعجبتني صراحة هاد الفكرة. نفس الثمن ديال اللي كيتباعوا، نفس الثمن اللي كيتباعوا على برا هما هادو. والدراري حتى هما خيطات ليهم وحدين، دارت لهم بحال هاد ال design هذا، دارت لهم هنا في الكتيفات هادي كاينه هاد ال motif هكا في اليد، جا بحال هكا، وجا حتى من الظهر بحال هكا، وجات فيهم هاد السنيسله. انا اللي قلت لها دير لي سنيسله لانه صدافي مع الدراري ما كيليقوش لهم. مازال البنات ممكن نقولوا صدافي، ولكن pratique اللي pratique هو السنسله. انا كتبان ليا كتجيني سهلة، حتى فاش كيبغيو يلبسوها كيلبسوها كيطلعوا السنسله وصافي، ماشي بحال الصدفة ضروري ما كطيرلكش صدفة، كتكون ديك الصدفة اللي كتكون فيها ما عرفتش شنو كيسميوها، الا طارت صافي خصك تعاودي تدي عند السيد يصاوبها لك. ولات فيهم حتى هما من اللور هكا ال plis من هنايا، جاو زوينين هكا كيلبسوا وليداتك شي حاجة اللي كتكون متميزة على الوليدات الاخرين اللي ما كايناش في السوق. حيت هي قالت لي الموديل اللي اختاريتي الموديل اللي بغيتي. انا هادو اللي ما عجبونيش بزاف 100%، ولكن هما عجبوهم. حتى هو نفس الشيء، دارت لي بحال هكا ودارت لي سنسله وكميمات فيهم بحال هكا، الجويبات قياس من هنايا هذا الشكل هذا. بالنسبة للثمن قلت لكم نفس الثمن اللي كيتباع على برا في السوق، نفس الثمن. هادو حسبتهم ليا ب 50 درهم، والطابليه ديال سلمى ب 60 درهم. جات حتى للدار عبرت لي عليهم القياسات باش تجي داكشي exacte. عرفتي فاش لبسوهم جاوهم هما هادوك، لا من جهة الكميمات لا من جهة الكتيفات لا من الطول، كلشي هو هذاك، بلا ما تبقاي كدوري وكتقلبي واش هادي طويلة هادي قصيرة هادي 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 هادي، راكم عارفين. ايوا صافي هادشي اللي كاين. وصراحة عجبتني هاد الفكرة بزاف، وداكشي علاش بغيت نبارطاجيها معكم، هو انه الا لقيتو شي حد كيخيطهم خذوهم هكا كتكون احسن. وبالنسبة لل qualité ديال الثوب راه نفس ال qualité ديال الثوب اللي كتباع في السنقه، لانه هي قالت لي حنا كناخذوهم من البلاصة اللي كياخذوهم الناس اللي كيخيطوا الطابليات. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى هاد الفكرة اللي بارطاجيت معكم ان شاء الله تطبقوها العام الجاي. انا راه قلت لكم خديتها في شهر 8، خديتها لهم في شهر 8، ولكن ما كانش يمكن لي، ما كانوا شي ظروف ما كانش يمكن لي نبارطاجي معكم الطابليات اللي خديت لهم. ايوا صافي هادشي اللي كاين. نتمنى هاد العام ان شاء الله الدراسي يدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة وبالنجاح وبالتوفيق وليداتنا ووليدات المسلمين اجمعين، وان شاء الله يا ربي يعاوننا ويقدرنا على فعل الخير مع وليداتنا. نحاولوا نقراو معاهم، نحاولوا نعطيهم شوية ديال الوقت. الله يعيني ويعينكم على التربية ديال وليداتنا. ايوا صافي هادو هما المشتريات المبدئية، راكم عارفين كيبغيوهم هكا في الدخول المدرسي في النهار الاول، في هكا غير باش يتعرفوا على الاصدقاء ديالهم ويمشيو للمدرسة. ايوا صافي هنا دزت في العشية، خرجت للقواس. انا كيف كتعرفوا حدايا القواس واحد السوق زوين فيه بزاف ديال الحويجات، دزت باش نشوف الاثمنه ديال الشكاير، نشوف الجديد. عند شي 3 ديال المحلات او 4 دخلنا غير كنشوفوا هكا. حنا عندنا واحد الفكرة وتنقولوا ان شاء الله هي اللي غادي نديروا ان شاء الله هذا العام، حتى غادي نبارطاجيها معكم الى كتاب. المهم حتى نشوف هنايا الوقيته فاش تفكرت راسي غنصور باش نصور واحد شوية. كاينين بزاف ديال الانواع ديال الشكاير. المهم بالنسبة للبنات اللي كيقول لك جانا كلشي غالي، جانا غالي، كاينين اثمنه زايدين، ولكن راه كاينين كاع les budgets. مثلا كاينه شكاره ديال 60 درهم، كاينه شكاره ديال 80 درهم، كاينه شكاره ديال 100 درهم و300 و400 و600 و1000 وانت طالعه. يعني الانسان كيتمشى على حساب المستطاع ديالو. بحال مثلا كاين هادو كيكونوا عاديين كيدوزوا لك عام واحد. هادشي الا كان التلميذ او الوليد ديالك تيحافظ، هي هذيك التلميذ كيحافظ على الشكاره ديالو، لانه كتكون qualité ديال الثوب ما زويناش، داكشي علاش خصو يحافظ عليها. كاين les trousses ديال 10 دراهم، ديال 13، ديال 20، 30، 50، 70 وانت طالعه للفوق. يعني الانسان ما يقولش راه الاثمنه غاليين صافي غاليين ما عندي ما نشري، لا، الانسان كيتمشى على حساب الظروف ديالو، على حساب ال budget اللي عنده. من طبيعة الحال انا غنشوف شكاره دايرة 300 درهم وغتعجبني، صافي ماشي غنجي مفقسه انا ما قدرتش نشريها، لا، في المستطاع ديالي نشري شكاره ديال 100 درهم غنشريها وانا فرحانة، وغنعطيها لوليداتي بحب، وغنقول لهم باللي راه هادشي اللي كاين، ونعلمهم القناعة كيف ما علموها لنا والدينا نعلموها لوليداتنا، لانه هادشي اللي كاين. ما نبقاوش نقولوا لهم شوف فلانه شرات ولا شوف فلان شرا ولا شفنا شي حاجة في يوتيوب ولا لا. البنات الحمد لله هكا باش غادية مع وليداتي، وهادشي اللي كاين. ها هما كاينين des trousses رخاصين. المهم انا بغيت غير نقول لكم باللي الغلاء كاين، ولكن راه كاينين كاع les budgets. الا الانسان ما عندوش حتى باش يشري شكاره ديال 60 درهم و trousse ب 10 درهم، يعني بغات تطلع ليه داك الوليد ب 70 درهم، راه ما كاينلاش نقولوا استغفر الله العظيم يولدو. المهم سمحوا لي على الكلام، ولكن هادشي اللي كيبان ليا، يعني الانسان كيتمشى على حسب الظروف ديالو، وراه السوق موفره كلشي، وهادشي اللي كاين. حيت طلعت لي واحد الشكاره ب 1000 درهم، ممكن مكتوب عليها واخا تكون كتغامصي vos affaires بوحدها، تقدروا نتوما تكونوا شفتوها. ايوا المهم هادشي اللي كاين صراحة، جاوني دوك الاثمنه شوية صادمين. ايوا صافي الحمد لله على كل حال، والله يدخل علينا الدخول المدرسي ان شاء الله بصحة وسلامه يا ربي. صافي هنايا دزت غناخذ غير الادوات اللي غنحتاجو ان شاء الله. هما كيعطيوهم، احنا في ولادي كيعطيوهم كل نهار كيعطيوهم حاجة. ايوا صافي حتى نكمل لهم ونشارك معكم كلشي. خليت لكم الراحة. الفيديو ديالي هنا كيسالي، بسلامه.